فايق؟ لا نايم. جميلة إذا بدك بنقعد نتفاهم، واللي بدك إياه بصير. وبتترك صاحباتك؟ هي المشكلة، ما عندي صاحبات وما تصدقي حدا. خلص خلص بطلي هالعند، بطلي. وإذا بدك تطلقي ما رح تشوفي ضفر رامي. مساء الخير. شرفت سيد صبري، اهلا وسهلا. حجز لي غرفة. شو هربان؟ من كل الدنيا. معك اغراض؟ ما معي شيء. ابن اخي ربيع بده يجي فخليه ينتظرني باللوبي. انوشكا عم تغني؟ عم بتغني، سألتني عنك.